السلام عليكم، اهلا ومرحبا بكم على قناتكم رجاء في البيت. كنتمنى يلقاكم فيديو اليوم في اتم الصحه والعافيه، وغادي نقترح عليكم من عجين واحد ممكن نحضره البوشيار. كيجي منبل رطب وخفيف بزاف، وايضا غادي نحضر معكم من نفس العجين سفنج مقرمش كله فقاعات بطريقه اللي جد بسيطه وبتقنيه اللي سهله وناجحه 100%. كي كتشوفوا قدامكم كيجيو ولا اروع. اذا بلا ما نطول عليكم نخليكم تكتشفوا باقي التفاصيل. كنتمنى توصلوا الفيديو لاكبر عدد من اللايكات، وكنتمنى لكم كيف العاده فرجه ممتعه. اذا على بركه الله غادي نحتاج ملعقتين كبيرتين من الخميره كنوضعهم في انيه. الاخوات اللي عندهم الجو ساخن فغادي تكتفيو غير ملعقه واحده، وغادي نضيف ملعقه كبيره من السكر اللي ممكن تعوضوها بالعسل، وغادي نضيف 3 زلايف من الماء اللي كيكون ساخن، يعني ما كيكونش دافي باش تختمر لكم العجين بكل سرعه، وفي نفس الوقت ما كيكونش واصل لمرحله الغليان باش ما كيقتلش لكم المفعول ديال الخميره. وغادي نضيف زلافه من الفينو اي دقيق للقمح الصلب سميد اللي كيكون رقيق وناعم جدا. الاخوات اللي ما كيتوفروش على هذه النوعيه ممكن تعوضوه بالسميد اللي كتحضروا به البسبوسه، او ممكن تعوضوه بالفرينه اي الطحين. غادي نخلط جيدا بالفوي حتى كينسجموا المكونات مع بعضياتهم بشكل جيد كي كتشوفوا معايا. من بعد عاد كنضيف الزلافه الثانيه من الفينو، طبعا ما كتكونش عامره بزاف، تقريبا واحد الزلافه الا ربع، وغادي نخلط بالشكل جيد. يعني ما كنضيفوش الفينو مره واحده باش ما كيتعجنش لينا. كي كتشوفوا معايا كنحصل على خليط عامل فقاعات صغيورين، غادي نغطيه وغادي نتركه جانبا لمده 10 دقائق تفاعل ونرجع معكم. من بعد ما كيتفاعل الخليط شوفوا معايا كي كيصبح بهذا الشكل، فهنا غادي نضيف باقي المكونات اللي هي ملعقه كبيره من الملح، وغادي نضيف الزلافه الاولى من الدقيق اي الفرينه او الطحين، وغادي نخلط مزيان دائما بالخلاط اليدوي حتى كنخدم هاد المكونات بشكل جيد. شوفوا معايا كيصبح الخليط بهذا الشكل، يعني داك السميد ما كيبقاش حرش، كيبدا يليان وكيبدا يرطب. من بعد غادي نضيف الزلافه الثانيه وغادي نستعمل يديا. غادي نبدا في مرحله العجن. نشوفوا معايا كندخل الدقيق تدريجيا وانا كنخدم في هاد العجين، يعني مره كنضربها او كنخفقها. وهنا غادي نضيف الزلافه الثالثه. دائما كنستمر بنفس الطريقه، كندخل الدقيق تدريجيا حتى كندخلو بطريقه سلسه، يعني ما كيتكتلش ليا وما كيتعذبنيش العجين. وللاشاره فانا هنا عامله كميه كثيره. الاخوات اللي كيتكونوا مع عدد افراد اسره عفوا اللي اقل ممكن تكتفيو غير بنصف المكونات. بالنسبه ليا غادي نضيف نصف زلافه اخرى من الدقيق اي المجموع احتاجيت 3 زلايف ونص، ما يعادل 875 غرام من الدقيق. شوفوا معايا كيكون هذا هو القوام اللي لازم تحصلوا عليه بهذا الشكل. عجين رخوه وكتلتصق بزاف في الايادي، يعني نفس القوام ديال العجينه السفنج. غادي نبدا نضربها بهذا الشكل او نخفقها بيدي بهذا الشكل. شوفوا معايا لمده ثواني فقط. هنا لازم تنتبهوا جيدا للقوام، فكيكون بهذا الشكل باش تحصلوا على سفنج او على بوشيار اللي كيجي مهوي وخفيف بزاف. غادي نغطي على الانيه ديالي للمره الثانيه وغادي نتركها لمده 10 دقائق غير كترتاح ماشي تختمر. شوفوا معايا هنا تركتها في مكان دافئ فبدا كيضاعف الحجم ديالها. المهم نتوما غادي تركوها 10 دقائق وغادي تبداو تضربوها بهذا الشكل، يعني كتضربوا العجين باش كتستطيعوا انكم تدخلوا لها الهواء وكتبدا كتصبح عندكم ملساء بهذا الشكل. وفي نفس الوقت كيتكونوا هاد الفقاعات، وهاد العمليه كتتم في دقائق تقريبا 1 دقيقتين او 3 دقائق، وكتكرر الجوج حتى ل3 المرات. كل ما كررتوها كتحصلوا على نتيجه اللي زوينه بزاف. هنا غادي نرجع نكرر نفس العمليه للمره الثالثه، ودائما كنضرب الهواء. شوفوا معايا في العجين كلها فقاعات ما شاء الله، غير حاولوا تبعوا المراحل كما هي، ودائما انتبهوا جيدا للقوام فلازم يكون بهذا الشكل. غادي نرجع نضربها للمره الثالثه دائما بهذا الشكل. كنبدا كنخفق في العجين بحيث انني كندخل ليها الهواء باش كنحصلوا على سفنج بوشيار اللي كيجي خفيف كيجي منبل ومهوي من الداخل. تشوفوا معايا هذه العمليه كي قلت لكم كتتم في دقائق، فهنا كل ما كررتوها كان احسن خصوصا للمبتدئات حتى كتصبح عندكم العجين مطاطيه بهذا الشكل. طبعا كيصبح القوام ديالها املس، يعني ما كتبقاش حرشه بداك السميد،
وكتعمل فقاعات. هنا غادي نغطي على العجين ديالي وغادي نتركها حتى كيتضاعف الحجم ديالها 3 اضعاف، طبعا في مكان دافئ لان الجو بارد باش كتختمر لكم بكل سرعه. من بعد ما كيتضاعف حجم العجين شوفوا معايا كتصبح بهذا الشكل، فهنا غادي نخرج منها الهواء المتكون. شوفوا معايا كنحصلوا على عجين ناجح ما شاء الله. غير تبعوا المراحل كما هي. كندهن يديا بالقليل من الزيت كيف قلت لكم، غادي نخرج منها الهواء المتكون وغادي نبدا نشكلها الكويرات. هنا كندهن الصينيه ديالي بالقليل من الزيت وغادي ندهن حتى الايادي ديالي بالزيت وغادي نبدا نشكل كويرات صغيره. بالنسبه للسفنج ليكم الاختيار، ممكن تعملوه كبير او ممكن تعملوه صغير. انا هنا عملته كبير فغادي نتحصل على 6 ديال الكويرات ديال السفنج. وشوفوا معايا فهنا كله فقاعات عفوا، وهذا دليل على نجاح التقنيه. كنأكد على الاخوات المبتدئات لازم تتبعوا الفيديو حتى الاخير باش تنجحوا في التحضير ديال هذا البوشيار والسفنج باذن الله. ما تحاولوش تسرعوا الفيديو او تخطاوه لان بزاف ديال الفقرات كتكون فيهم واحد النصائح اللي مهمه بزاف. المهم بعد ما كنكمل التشكيل ديال هاد الكويرات السفنج كندهن لهم الوجه ديالهم بالزيت جيدا باش ما كتكونش واحد القشره او ما كيقصاحوش وما كينشفوش من الوجه ديالهم. كنتركهم جانبا. غادي ناخذ الصينيه الثانيه اللي حتى هي كندهنها جيدا بالزيت وغادي نبدا نكون واحد الكويرات اللي كتكون كبيره على الكويرات ديال السفنج على حسب المقلاه اللي غادي طيبوا فيها هذا البوشيار ديالكم. ودائما كنستعن بالزيت وكنبدا كنكور هذا العجين ديالي بدون ما انني ندخل الزيت لوسط العجين. كنجمعوها من التحت بشكل جيد وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل كميه العجين اللي عندي بالكامل. فهنا كنتحصل على 5 ديال هاد الفطائر البوشيار. طبعا كندوز كندهنهم جيدا بالزيت وغادي ندوز مباشره نشكلهم او نطيبهم معكم، يعني ما كنحتاجوش اننا نتركوهم يختمروا. في هذه المرحله غادي ندوز مباشره نشكلهم ونطيبهم معكم، ما كنحتاجوش اننا نتركوهم يختمروا مره اخرى. فغادي نحتاج المقلاة اللي كنكون واضعه فيها تقريبا واحد الملعقتين كبيرتين من الزيت على نار هادئه جدا، وغادي نحتاج الكاسرول اللي كتكون كتحتوي على حمام زيت طبعا ساخن وعلى نار هادئه كي قلت لكم. كندهن يديا بالزيت وغادي ندوز نشكل هاد الكويره. كنكون واحد الثقب في الوسط وكنبدا كنوسع فيها حتى كنحصل عليها بهذا الشكل. كنوضعها في المقلاة اللي كتحتوي غير على زيت قليل وكنتركها جانبا حتى كتشد راسها وكتبدا كتنبل. وفي هذه الاثناء غادي نهز كويره من الفطائر كنبدا كنبسطها بهذا الشكل. طبعا ما تكونش رقيقه بزاف وفي نفس الوقت ما تخليوهاش خشينه. غادي ندهن المقلاة بالقليل من الزيت وكنوضع هذا البوشيار او هذه الفطائر ديالي كنتركهم على نار هادئه حتى كيطيبوا وكيتحمروا من التحت. عاد كنقلبهم. بالنسبه للسفنج فراني كنهزو كنوضعو في الكاسرول. شوفوا معايا كنبدا كنرشوه بالزيت بهذا الشكل. كل ما كترشوه كيزيد يتنفخ وكيعمل داك الفقاعات. كنتركوه حتى كيتحمر من القاعده ديالو. في هذه الاثناء راني كنهز كويره واحده اخرى كنتقبها من الوسط من الوسط عفوا وكنحاول نوسعها بهذا الشكل. كنوضعها في المقلاة الاولى ودائما راني راده البال مع هذا البوشيار. شوفوا معايا كي كيبدا كينبل. وطبعا السفنج هنا بعد ما كيتحمر كنحيدو كنوضعو في الطبق التقديم اللي كنكون فرشالو الورق النشاف. شوفوا معايا كي كيجي ولا اروع. هنا البوشيار ديالي كيكون طاب من التحت. عاد كنقلبوه على الوجه الثاني. ضروري انه يطيب من التحت عاد باش كتقلبوه يتحمر من الوجه الثاني. وكنظن الطريقه راها واضحه. كنستمر اخواتي بنفس الكيفيه دائما. كنوضع السفنجه في المقلاة الاولى حتى كتشد راسها وكتنبل. عاد كنوضعها في المقلاة الثانيه. وبالنسبه للبوشيار حتى كيتحمر من الوجه الاول عاد كنقلبوه على الوجه الثاني. والسفنج بنفس الطريقه كنوضعو بهذا الشكل. طبعا بعد ما كيتحمر من الوجه الاول كنقلبوه على الوجه الثاني. كنستمر اخواتي بنفس الطريقه حتى كنسالي الكميه اللي عندي بالكامل. طبعا كنطيب هذا البوشيار والسفنج دفعه واحده وبهكا كنختصروا علينا في الوقت وفي المجهود. كي شفتوا معايا هاد الكويره ما شاء الله منبله في بلاصتها وهي مازال عاجين. المهم كنبسطوها بهذا السمك كي قلت لكم ما يكونش رقيق وما يكونش خشين اي غليظ. وكنوضعوها دائما في المقلاة كنردوا لها البال حتى كتحمر من التحت. عاد كنقلبوها على الوجه الثاني باش كطيب بشكل جيد دائما مع التقليب المستمر حتى كتحمر بشكل جيد. هاد البوشيار
كيطيب على الوجه الاول بشكل جيد حتى كينبل وكيعمل فقاعات، عاد كنقلبوه على الوجه الثاني بعكس المخمار او المسمن، فهذا كيطيب مره واحده على الوجه الاول، من بعد كنقلبوه على الوجه الثاني باش كيكمل الطياب ديالو. كنضغطوا عليه بسباتيل باش كيوصلوا الطياب لجميع الجهات. وهنا طبعا غادي ندوز ندهن هاد البوشيار ديالي بالزبده والعسل اللي كنكون مذوباهم من قبل. صدقوني كيجي ولا اروع، خصوصا اننا كنختصروا علينا في الوقت وفي المجهود. يعني من نفس العجين حضرت معكم السفنج اللي كيجي مقرمش كي سمعتوا، كيجي كل الفقاعات كيجي خاوي ومهوي من الداخل. وايضا حضرت معكم البوشيار، الفطائر المغربيه المعروفه مع براد اتاي في هذا فصل الشتاء. يا سلام، كنصحكم تجربوهم وتردوا لي اخبار التعاليق اللي كيفرحوني دائما. كنشكركم جزيل الشكر على حسن تتبعكم، وكنتمنى لكم دوام الصحه والعافيه. كنتمنى ايضا توصلوا الفيديو لأكبر عدد من اللايكات. ملتقانا الوصفة أخرى من وصفات رجاء في البيت. أحبكم في الله، مع السلامة.